Bon, je fais le one, de la en direct avec le bureau de responsable, le PSP, Gorvalo, chef de service, تحت رزقي, le bureau يتراجويا. En même temps, donc, je vais dire qu'il était préparé le bureau, c'est une petite pharmacie. Voilà. نعمر سقيان أزول في لون نعمر سقيان. Donc, il y a une commission l'information au niveau de la cellule de crise. Vers laquelle poser une petite question directe par rapport au confinement et les moyens de prévention décrétés par le ministre de la Santé. Voilà, par monsieur Asri. Merci. مرحبا ici comme représentant de la commission d'information de la cellule de crise au niveau Gorvalo. Qui est chef de service, monsieur Taoudia, chef de service de la polyclinique Gorvalo. Aussi ma tutelle, monsieur le directeur de l'EPSP de la santé d'Ahnif. On dit une deuxième fois, marhaba yiswan ou la aslamanoun. Bon, la question qui est posée, il y a le confinement, il مقارن استقبالي كمان ديك وخام كل يوم كان نشوط نستعمل شي مقارن الفيروس كين كورونا فيروس كين ستادير كوفيد 19 ديون الفيروس إلا يعدى ديجا الفيروس كين يعدى en 2003 يعدى en 2012 seulement هو كين il est différent par rapport aux autres القوينس اللي فيرولون أكثر كي قاعدين عندنا كني بون le virus أكينا ممكن سواليم ديوث الحاجة يوعر مليح ولي تلفزيون ديال الجزائر ولا لي تلفزيون دي موند اونتي لي راديو اكل لي بلاطو هضر دي بروفيسور وميدسين يديسفهامن داش مقارن الفيروس أكين داش لي مويان دو بروتيكسيون لي مويان وكسح فيفر في الفيروس أكين باش كنين نمنع لا كونتاميناسيون كلينس إيه داش يقيم ستادير يقلق أثنتبع نكونين سي لا بريفونسيون خاطر نين ولاش الدواء يقلان سبيسيالمون إلا لكاكين نو الفيروس أكين لا سول بريفونسيون لا سول ثيرابيوتيك الدواء يقلان لا بريفونسيون ذ الوقاية إيه الوقاية أمك إلا أنكمل ديك خاملنا أمك أنكمل ديك خاملنا تمزورت الفايدة كمالا خام ساعة الفايدة تم قراحات برومييرمون نحارب في منا واحد ونحارب في خاملنا في الواشولنا في فراولنا ونحارب في المجتمع اون جينيرال ذواقي لا خاطر يغار امكان نحارب في المجتمع باسكو الفيروس كينا يسعى لو مويان امكن تديبلاسي الا قاس العبد باش يديبلاسي وتديبلاسي ورا كان كل الحوار يسعى ورا يضرن ويسعى ورا يفراون ويتفكارا امكن تديبلاسي الا قاديلين العبد روايضني ما إلا نحبس لا شاناكين دو ترانسميسيون كاع العبد روايض أقلا نخدم يون المجهود أم قراحان دو بريفونسيون والفيروس كين وتسنهرني ورا وتديفلوبي ورا صافي يسعى القيمة مليح وكماناكين ذوك وخام وكماناكين ذوك وخام تفاصون كي تساوي الدولة نكوني بون عندي قلا باغ اكزومبل القوانين لان سوادرينو لا سيكوريتي للامن اتسيتيرا الدوله خمد القانون السبعه الثلاثه باغ اكزومبل قلت ثلاثه المسبعه الصباح نهار 8 بون نكون داكين تدارتنا نهضر في تدارتنا باسكو الا قد نهضر الا غاشي سورتو نتقربوس ولا لا كومين غوفالو نكون داكين نسعى ولا الامن طونكو نسعى ولا الامن الا قد نكون يخمن الامنيه منا ماشي الدوله ما خمر انا رجل الدوله هاد الناس دو جدارمي نغو بوليسيين غاشكشم على داخل خاملنا انا كشم الصرف ديالنا اللي نتربى نسل التعليمات لي بروفيسور اللي يهضرون دون دي بلاطو تيليفزيون يدي السوالم يدي الفهم داش مقالنا كمناكين سيتادير اني اللي نتربى سيماننا بغير بوليس بغير جدارمي يقود الوقت لان غادي نكون لا ولاد بويرا باغ اكزومبل السبعه الى قلنا ريسبكتين السبعه وداغني مالي مما راد نفغ داغني
الا كنت تفغر لا فامي كامله تفغر برا الا قواها ربي غادي لي ولد يخدم لا كوميسيون ديرجونس يسعى اون كوميسيون ديرجونس غادي غادي يقضوا تا غاوسينس حالو تدياوي غروم غادي يقضوا وراويس ايتترا الا قاد نجمع سا خميس ونجمع خام داغني غادي الفايده نسعى الفايده وين يقارن دي غار سي المومون تصيبون غري ولا لي ليفر دي موال غان ليفر دي غار وين ساعه نشوط حيخدم خامه ديال قاع خميس صافي وين يقيمنا شحال يقول تغيمي ولا الورايس باسكو اذا خدام يتصفغ خدام يتصفغ زيك كتما دكير ستا مويان باش كني غادي يقيم الوراويس هادي شدي الراويس صافي ولا الكونفينمون يجي غادي يولي حاجه الا بوزيتيف ماشي العقوبه وما كاين تسوال العباد كاينين كوز مرايون هذا يقيم يسعى الفايده ديال الجاني غني بون بريف الندواكين ذا حبس ذاك من ذاك وخام ميم ذاك وخام اللي ذاك وخامنا اوا ربي باسكو زعما هذه اللي وخامك يولي يتواضو ماشي ناس دمي يتواضو نا ذا خامي يتواضو نا كيما معليش نقدم غير غورس معليش ميم وخام اون فا ايسيي دين فاصون ميم ذاك خامنا اون اساي دو غاردي لا ديستونس دائما تنجمع لك كيكون فيكلت ونتجمع ميم خامنا باسكو زعما هذه اللي يهلكيون ديكنا يزما حال تيصنتو من الكوخام سادي لقات يدير كوخامه تيدير برا سي ان كومبورتمون الا قات تناوي تصرف كاع ميم ديك كوخامنا صافي با داس من كوخام عقلها تا واش شفتنا بوحدنا انت مسالم غنتنفاك لاباس نتسلم الصباح ايتترا ميم ديك كوخامنا لي ميم بريكوسيون يقلا لك ديك برا انت نستعمل ميم بزاف ديك خامنا اي سورتو لي فامي تي واش يولي يساني مغارن سورتو ainsi de suite parce que surtout il existe exactement malheureusement la majorité c'est des malades chroniques ou ça square ou ça la tension ou même الرش خاطر عقله غادي غنشوط حال الفير ولا الفيروس كاع ثاني يقلل ولا اللعب دوكا مزيان باسكو زيك نقراس كان دي مغارني يتهلكن دي مغارني يتصاطف ميسورا عقله خاطر الفيروس كاين وريسين داش مقال السكس زرقزنا تمطوط وريسين لا جينس دا مغارنا مشطوح صافي ويتختاري والو إيه نكوني أوها ربي نكوني الحمد لله لا ولاد بورام أكيد لنا كاين إن شاء الله هنقيمها كاين ودي حرب ربي نكوني نحارب ودي حرب ربي فلان سيتادير كما لا دون فاصون نخدم نزقد لا بروتيكسيون نزقد لا بريفونسيون دون فاصون ونكتشم مالا وما كاينش مساكيت كرا دنيني استفكار بالكوراج كرا لي ولايه عقلا يدسنت ميم تيكدا كيتوشينا كسوات بليدات الجزائر نغتي كدا كنضنيل الصيف ضربات ميم ايور تيزيف الزوج ايتترا اكل ولا يتفتوشين عقلا يدسنت سيتادير نكون عقلا اون لي سوتيان سانت الكوراج سيتادير وان شاء الله سيتادير الفايده نسنتغاس ساعه نشوط مثل لا سوفرونس خمسن مي ان شاء الله الفايده كان لا داون يمنسن يتواشل تنسن ولا الجزائر كامل صح بون ادنوغال وكي الحاجه كمان الوخام ادنوغال لي مويان داغني تردان يفسن ترد يفسنا كي نورمالمون الا قات نساو ديوث ليدوكاسيون ديوث نصرف كاع ماشي ستادير قال لك الا هلاك كاع ثاني يسكن اختي دي صحفه غاتصل الحوايج ميم وقاد يغرى الصغرى خاطرني ولا شو قسناكم كل حاجه هي تزديقينا او هربت نطفا كي ميم ابري غاس يروح الفيروس كي لهنا وتعطي له غادي يروح نكون داغني لي كونديسيون ديجينا كي ستادير انت نطفا كي تزديقين تنكمل كان كيدنا اكيد مي قاعد يولي هادي ديال السيرد مي كفى الماكله غادي السيرد مي عاد يتصاد السيرد اشاك فوا كسي نيسيسير يخدم كان لا هادي السيرد باسكو النظافه كنقرا صار النظافه من الايمان زكاكي ستادير الى قلعب السيرد بليزيور فوا ادنا نذغني مدنو غير وكي سنتك العباد عاود ازدنا لساكن قناه السمازيغ ادنا نذغني مليون زمره ديال يعطس ما يهضر يديك ونقارد لا ديستونس الفو كون غارد لا ديستونس الى المسافه غير بلاد من قدوين هضره لو مينيموم سي 1 متر لو مينيموم اي غير المينيموم سي 1 متر الفيروس كي ستادير مرض نهضر كاين تجلي بنت في امس ملاكيننا تستشفى لاكيننا بليزيور فوا كدي هضر يونا تجلبات تي كتخمض كاين باسكو امكي انسي كتشم الفيروس كاين باش نفهمك الى عامه ستادير كي كتشم وثقي ستادير تمسند المعرفه انا نحفظ نكونين وتحفظ مكونوين الفيروس كاين يكتشم سوالن باسكو يزمر كيكشم سكوالن يزمر كيكشم سكون زارن ويزمر كيكشم سكيميك سي لا 3 فوا يزمر كيكشم الفيروس كاين فاش يقلق نخدم لا بافيت نكونين لا بافيت كي استحارات ماشي مالي الحيوان واحد كان كيغفري ديال الحوا واحد سا يخدم لا بافيت سا سير ريان ديتو سا سير ريان ديتو مي لا تلي فشيني اون كونتاكت افيك اون بيرسون اللي كدي يهضران
باسكو كنتي تبروتيجي ضمانك وتبروتيجي لادفيرسارينيك وين الا انك نزاتي صافي ولكن اون غارد لا ديستونس ما راه يعصيون ند باللي ما راه يعصيون يسد يون وها ربي غادي يخدم عليكم مساكين واللي فوتو ياكين خدمتني ديجا دون دي بوبليكاسيون هكنيك سونسيبيليزاسيون دون الكادر سونسيبيليزاسيون كنت دارت و لاسوسياسيون نورمالمون صافي ديال الشوا لاكين ونك بيرسونيلمون الاداره ينوتفكي لي بروسبكتيس كاينه في شيخ انت كنت دارت اترافير لي كوميرسون صافي العبد ما راه ديسو غادي يخدم لكم مساكين اي غير خاطر ما نسود ارفرا ان ترانسميتي وين يقلنا كني اون فاسنا صافي تيغري سي لي كونديسيون دو سيكوريتي دو بريفونسيون اي الحاجه c'est-à-dire on va la prendre au sérieux on va la prendre au sérieux نكونين ذاكين نكونين دوغال كينيك كوم ريبريزونطون لا سونتي وتهضر ذاكي باسم المؤسسه العموميه للصحه الجواريه بحنيف c'est-à-dire نكوني هقلا نخدم ذاكي او نيفو دو لا بوليكلينيك on a fait un moyen نخدم دو بيرو on a créé un bureau d'isolement c'est-à-dire d'une consultation des cas de grippe dans des cas suspects باش نكتمل افيك لي كونسلطاسيون جينيرال تدرس استخلاض يعطيك الصحه ونستخلاض نكريي دافيك بيان سور لا بارتيسيباسيون دكتور زبول كي ميديسين شيف دو لا بوليكلينيك نخدم ان بيرو دون فاسون نخدم لي كونسلطاسيون ذاكي داخلنا ذاكي داخل ايوا c'est-à-dire juste à la rentrée de la polyclinique sur la droite une flèche avec une plaque les consultations des cas de grippe consultation c'est un bureau numéro 2 consultation des cas de grippe سيرمي وقت توالي ما توالي مثلا لافيش نخمر لافيش دينا سي يكري اون روج باش العباد توالين صافي الميدسان ما يخدم لا كونسلطاسيون كونت نكوني هما كديرين دي فوا نسقسي نخدم لانفيرمي باغ اكزومبل غادي يخدم لو تري نسقسي هذا شي كيون كشيني كاين تيواضون بون كشيني كنت مرا البيرو ياكينا كشيني ترى كيولي طبيب هذا نسي ولا طبيب ديال الدوار كيولي البيرو ياكين بان نخدم لورينتاسيون بون كاين بار اوكازيون اشكرا كلقانا كاينين ليكيب ميديكال اي باراميديكال الى نيفو لا بوليكلينيك اللي خدامين ساكور جينيرال كل يوم 6 سميس لكن ملي اللي خدامين دو نيتواياج يخدم دو نيتواياج دو ديزانفيكسيون دونك كعمر رزقي لا بروميير بارتي لانترفيو تنحبس تاكي كان باش كنوفري دوزيام بارتي صحيت المرتي